السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. في هذا الفيديو سنتحدث عن شراب بلاطوس بطريقة سهلة ومبسطة. لا تنسوا الاشتراك أو تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. بلاطوس هو عبارة عن مستخلص طبيعي يحتوي على مخاط الحلزون بهدف حماية وتهدئة الجهاز التنفسي. أيضا به حمض الهيالورونيك حيث يدعم تكوين طبقة واقية على الغشاء المخاطي، وبه مستخلص الليكين أيزلندي وهو مهدئ المجرى التنفسي يساعد على الترطيب وخفض التهيج، وبه الجينات الصوديوم التي تساعد على تشكيل طبقة واقية على الغشاء المخاطي، كما يحتوي على زيوت أساسية كزيت الكافور أو الأوكاليبتوس، زيت الزعتر الأبيض وعسل وغيرها. وثمنه في الصيدليات هو 99 درهما. وبلاطوس هو شراب مركب يستخدم لعلاج السعال الجاف والمصحوب بالبلغم، يحتوي على مكونات فعالة تهدف إلى تخفيف السعال الجاف عبر تهدئة تهيج الحلق والمجاري التنفسية. أيضا يسهل التخلص من البلغم عبر تحسين إفرازات المخاط وتسهيل طرده. أيضا يرطب الحلق ويخفف الشعور بالجفاف والتهيج. موانعه واحتياطات الاستخدام: يمنع استخدامه في الحالات التالية: الحساسية تجاه أي من مكونات الدواء، الحمل والرضاعة، أطفال دون سن 3 سنوات، الأشخاص الذين يعانون من أمراض مزمنة كالربو وأمراض القلب وغيرها. الجرعة المعتادة وطريقة الاستخدام تختلف حسب العمر والحالة الصحية، ويفضل اتباع تعليمات الطبيب أو الصيدلي. الكبار تؤخذ 15 ملي مرة في اليوم، أما الصغار من 3 سنوات فما فوق فتؤخذ 10 ملي مقسمة مرة في اليوم بعد الأكل. وينصح برش الزجاجة جيدا قبل الاستخدام، ومدة العلاج هي 5 أيام. آثاره الجانبية هي غثيان أو اضطراب المعدة، دوار أو شعور بالنعاس، طفح جلدي أو تفاعلات حساسية. وفي حال ظهور أي من هذه الأعراض ينصح بالتوقف عن استخدام الدواء واستشارة الطبيب. ملاحظة: يحفظ هذا الدواء في مكان بارد وجاف بعيدا عن متناول الأطفال. يفضل عدم تناول الكحول أو الأدوية أخرى مضادة للسعال دون استشارة الطبيب أثناء استخدام هذا الدواء. أيضا لا ينصح باستخدام الدواء لأكثر من 5 أيام دون استشارة طبية. وفي حال استمرت الأعراض أو تفاقمت رغم استخدام الدواء يجب مراجعة الطبيب لتقييم الحالة. إلى هنا وصلنا لنهاية هذا الفيديو. إذا أعجبك المحتوى لا تنسى أن تترك لايك أو تعليق أو مشاركة. نلتقي في فيديو آخر مع معلومات أخرى، والسلام عليكم.